راجلي ما عندوش على قدو. كنمشي للحمام كيعطيني، ما كعنديش فلوس الكساله. مشيت اختي هند للحمام، طلبت واحد السيده، قلت لها: اختي، واش ممكن تحكي لي ظهري ونحكي لك؟ المقولة الشعبيه، حكي لي ونحكي لك. قالت ليها قالت لك، حكات ليا، جلست حدايا، بقيت كنتعاود انا وياها. المرة الجاية مشيت للحمام لقيتها عاوتاني، بقى حكات لي وحكيت لها، تصاحبت انا وياها. فيما كنخرج للسوق ولا ديك الشيء كنتلاقى بها، لان السيدة دار بيني وبينها هضره وحكايات، وعاودت ليها وعاودت ليا وطولات. المهم قالت لي صافي عرضتها، قلت لها: واجي العشية دوزي عندي نشربوا قهوه، مرحبا بك في داري. قالت لك السيدة جات لعندها، قالت لي تصاحبت انا والبنت، قالت لي وليت انا وياها هكا، اللي ما نعاودوش لاختي نعاودو لصاحبتي، اللي ما نعاودوش لامي نعاودو لصاحبتي، صاحبتي العرس واي حاجه، البلاصة الزينة ليها، اي حاجة انا وياها. قالت لي دارت ليام، قالت لي وشافت مشاكلي مع راجلي، شافت راجلي على قد الحال، راجلي غير كيبيع في السوق، واش كيبيع الحوت ولا كينقي الحوت، المهم شي حاجة في الحوت. قالت لي يلاه كيجيب مصروفو، يلاه كدا عنده البليه. قالت لي الفلوس ما كيقدونيش. قالت لي ديك صاحبتي بحال اللي طاحت عليا بحال درهم الحلال كي تيقولوا. قالت لي ولات كتعاونني، قالت لي اختي هند ما نكذبش عليك، دخلت لي الدري للمدرسه، قالت لي تهلات فيا، الجلابه المخيره د العيد عندي، الحولي د العيد عندي، المخير كيدخل ليا في وسط الجيران. قالت لي ما لقيتش باش نخلص الكرا، قالت لي هي اللي كتخلص لي الكرا. قالت لي المهم السيدة قالت لي دوزت انا وياها راه جاية 4 سنين 5 سنين. هاد 4 سنين 5 سنين انا ما نعرفها، وقتاش نعرفها؟ ما غنعرفها تدخل عندي مولات صاحبتها. هذه هي، قالت لي دوزت انا وياها مده، ما قالت لي لا 4 سنين لا 5 سنين، ما علينا صافي. قالت لي ولكن اختي هند مرت الاخرى ولات السيدة ولات قالت لك باغاني. قلت لها كيفاش باغا؟ قالت لي اختي هند انا نعاود لك كيفاش طرا. قالت لك لاله واحد النهار ولادي مشاو للمدرسه، قالت لي ملي مشاو للمدرسة قالت لي دورات ليا، قالت لي كانت الجمعه، قالت لي دورات ليا وهي تقول لي: افرت لنا، واش انت في الدار؟ قالت لك قلت لها اه انا في الدار. قالت لك بحكم هي كتجي عندي دائما للدار، قالت لي انا ما كنمشيش عندها لان هي ساكنة غير بوحدها، هي ما ساكناش مع دارهم. قالت لي جات عندي للدار وهي تقول لي، قالت لي لقاتني متكيه، ولادي مشاو للمدرسه، لقيت كلينا واحد القصريه ديال الكسكسو، قالت لي متكيه. قالت لي وانا نقول لها عرفتي كليت واحد القصريه ديال الكسكسو دوخاتني، والله الا جابت لي النعاس. قالت لي على نيتي. قالت لي وانا نقول لها، وهي تقول لي، وقالت لها غنعس. قالت لي وكحاس كحاس نتكا حداك. قلت لها الويلي انا تكا حداك، حيت صاحبتي السرير راه اللحوفه هما اللي موجودين تما في البيت. قالت لي البيت كنا جالسين في الصاله. قالت لها لا غنتخشى حداك. قالت لي قلت زعما صاحبتي بحالي بحالها. قالت لي بعدا في الاول قالت لي كدور الدور تقول لي غلاضيتي، الدور الدور تقيسني في المؤخرة تقول لي الصلاة على النبي سمانيتي. قالت لي كنقول بحالي بحالها وليا مرا بحالي بحالها، يمكن تصرات عليا وكذا. قالت لي ما كنتش كندي كاع ديك الهضرة في عقلي. قالت لي تخشات حدايا اختي هند، قالت لي السيدة ولات كتلمس فيا، قالت لي ولات كتقيسني، ولات كدير لي هكا، قالت لي بحال شي راجل ناعس حدايا. قالت لي وانا ندفعها وانا نقول لها واش انت حمقى؟ واش انت هادية؟ ويلي اش كديري؟ اويلي كذا، اويلي كذا. قالت لي تنغوت. قالت لي وهي تقول لي على مالي اختي؟ انا راه كنبغيك، انا راه انت هي الحب ديالي، وانا شحال وانا معاك وانا كنبغيك، وكل نهار كنبغي نفتح لك قلبي، وكل نهار تنقول راكي فاهمه. قالت لي وانا ما فاهمه والو، انا كنقول غير صاحبتي. قالت لي دابا كتقول لي والو، يا انا يا نقولها لراجلك. نقول لراجلك اشنو؟ انا هاد القصة هادي عاودتها في التيك توك. ملي دارت السيدة انا تهزوا الفيديو داوه ليها تدخل عندي. قالت لي اختي هند، السيدة قالت لي اختي هند، هذيك السيدة اللي كتقول لك انا وانا، قالت لي اختي هند انا دوزت معاها 5 سنين. شوفوا هذه السيدة الاخرى اللي دخلت عندي من بعد، ما لقيتش كيفاش نحطها لان حتى هي هضرات. قالت لي اختي انا دوزت معاها 5 سنين. قالت لي انا اللي دخلت لها ولدها للمدرسه، انا اللي كنت كنخلص عليه الشهريه. قالت لي امها قالت لي كان عندها غير الكرا، قالت لي تقارات الكرا، انا اللي رهنت ليها. قالت لي كنت كنمشي للمدن كنخدم وكنصيفط لها في ويسترن يونيون. قالت لي عندي الوراق، عندي كلشي باش شحال كنت كنصيفط لها الشهريه. قالت لي كنت كنصيفط عليها. قالت لي هي البلاصة المخيره كنديها هي ولادها يتعشاو. قالت لي ولادها الحوايج العيد المخيرين، قالت لي الحوليد العيد المخير، قالت لي رمضان مصاريفو من A حتى ل Z اللي ما كيصرفش عليها ديك الراجل. قالت لي كلشي كنديرو ليها. قالت له هي كانت عارفاني باني كنبغيها. قالت لي يوم اللي قلت ليها ندير، قالت لي البغيان، قالت لي بحال الصحبة غير كنا كنهضروا كنا. قالت لي ملي بغينا نديرو الجماع، يا ربي تستر علينا يا سيدي يا ربي، قالت لي نط ليا ولا تتقول لي لا هو هذا حرام وانا كنبغي راجلي وانا كذا. وانا نقول لها شوف اختي راه بصح حرام، راه ما عندناش في الدين الاسلامي راه حرام. قالت لي هي وافقات لي في الاول، هي عطاتني الفرصه. علاش تضحك عليا؟ انا ديك التصاور كاملين عندها تصاور. عندها فيديوهات، لان بزاف ديال الناس كتبوا لي في التعاليق تمشي تقولها الراجل دير فيديو تعطيه الراجل هاد. والسيدة دايره، هي دايرة الفيديوهات، هي دايرة التصاور. السيدة ما عندها ما دير. هي السيدة شافت كان ما عندهاش، شافت الفلوس وطمعات، قالت هذه مرا بحالي بحالها، راجلي ما غيشكش فيها، غتبقى تدخل عندي للدار، نتصاحب انا وياها، غتعطيني. هذه الفكرة ديال الاولانيه، امت الدراري، مرات الراجل. اما الاخرى كاع عجباتها المراة، شافت هذه، قالت ملي بغيت ندير انا وياها، قالت لك ناضت تغوت وقالت لي اويلي انت حرام، وانت ما تبقاي تجي عندي، ما تبقاي تريني، ما تبقاي. قالت لي ضحكات عليا، لعبات عليا، صرفات ليا فلوسي، كلات لي فلوسي، وانا اللي ما خليت ما درت معاها. قالت لي انا المشاكل اللي كانت كتوقع فيهم دائما انا كنت كنصيفط لها الفلوس. قالت لي راجلها ما كانش كيعطيها ريال. قالت لي راجلها فين كان باش ما كانش تيقول لها ملي كانوا كيجيو هاد الفلوس، ما كانش تيقول لها منين هاد الجلالب، ما كانش تيقول لها ولادك باش كتخلصي المدرسه، ولد واحد، البنيته باقا صغيره. قالت لي ما كانش داك الشيء كامل. قالت لي داخله انا وياها، قالت لي نمشي نتعشى انا وياها في الزنقة ونتغدى انا وياها. قالت لي ما كانتش كتحط يديها في الماء. قالت لي اختي كنت حارمه راسي، ما كنتش كنلبس، ما كنتش كندير. وانا نقول لها اجي واحد القضيه، واش انت لابسه بحال الاولاد؟ واش انت شكلك بحال الاولاد ولا؟ قالت لي لا انا اختي انا شكلي ماشي بحال الاولاد، انا شكلي بحالي بحال البنات، انا كنلبس جلالب، انا كندير درتيت، انا كندير. تصدمت انايا، حيت انا تخيلتها تكون لابسه بحال الاولاد، تكون لابسه ديك المولدات اللي تيكونوا لابسين الاولاد. يعني ما شفتهاش، ما شفتيش انت السيدة مولده وهضرتي معاها. قالت لي لا انا ما حتى شي حاجه. قالت لي حتى دارنا انا ما عندي ما نربح، ما عندي ما نخسر، انا دارنا جراو عليا ومدابزه انا وياهم على هاد المشاكل. قالت لي لان انا كنشوف شي وحده كتعجبني كنمشي عندها كنصرف عليها. قالت لي كنحط عليها فلوسي. السيدة قالت كتحط فلوسها. صافي انا بقيت مصدومه. قالت لي غنمشي عند راجلها. قلت لها شوفي اختي الله يسهل عليك، انا وليت كنطلب فيها، وليت كنقول لها شوفي الله يسهل عليك ما ديريش بحال هكا، هي عندها وليدات، غدا وبعدو الولاد غيكبروا غيقولوا منا وبانا علاش طلقوا. اول حاجة المهم غتشوه قدام ولادها، ثاني حاجة ولادها ما غيسمحوا لك الدنيا الاخرة، غيوليو يدعيو فيك وغيوليو يقولوا لك انت سببنا في فرق منا على بانا وانت سببنا في التشرد ديالنا. دابا قلت لها فرقيها عليك صافي. هي بغات ترجع لراجلها، قالت لها بعدي منها. قالت لي انا غنبعد منها، ولكن انا راه النهار اللي تحط ليا شي فرصه، قالت لي غنقولها لراجلها. قالت لي انا ما غنمشيش دابا على وجهك اختي هند، ما غنمشيش عند راجلها. قالت لي ولكن غتحط لي شي فرصة غنمشي عند راجلها وغنقول لراجلها كلشي عليها. يا ربي تلطف علينا، يا ربي تستر علينا. البنات ما ديروا الثقة في حد. البنات وعاودي لامك، عاودي لاختك، راه هما يعني راه دمك دمك.